لك بابا، هذا مهدي فد واحد شرس، ما تقول لي جابك علي. مهدي، دعتك افعص افعص بهاي الايد مثل حبة العنب. انت بس تقول لي هو هذا مهدي وين وما عليك انت. آه. والله. بالعافية عليك. بالشيخ عمر، وين البنزيخانه مال الشيخ عمر؟ اكو دربونه وراها بيها تفليش، قبالك يصير الجراج. شو اسمه؟ اسمه جراج حويدر، باب زرقاء كبيرة مكتوب عليه جراج حويدر. انت طب وبعد مالك شغله. اني هسه اروح لو دعتك. اقول لك. شكو؟ ترى اني ما مسؤول. عليش؟ افتهمت؟ عليش؟ لان جراج حويدر اللي يطب له ما يطلع منه سلامات. وشنو يابا؟ شنو يابا؟ اول ما طبيت استقبلوني قلابي دفرات، اشي كلات. هسه تروح ان شاء الله وتشوف. وشنو يابا؟ بحر الظلمات؟ ذاك بابا بحر الظلمات وين؟ وداعتك افوت له واشوف الرجال اللي ما يطلع من عنده. ها. انت هو هذا مهدي هناك لو لا؟ وهو ويا واحد شوية وسطة عمر، رجال طويل اصلع يجي، هسه تشوفهم انت مالي.